ايه ده؟ ايه يا احمد؟ يا احمد في ايه؟ عملت لي بلوك يا اسطى. مين دي؟ عملت لي بلوك وسابتني. هي مين دي يا اسطى؟ حب عمري وحب حياتي. طب ايه اللي حصل طيب؟ دي كانت بتقول لي انت ابويا اللي عمري امي ما خلفته. ابويا اللي عمره امي ما خلفته؟ انت بتقول ايه يا اسطى؟ هي كانت بتقول لي كده. شكلك سكرت يا احمد. دي كانت بتقول اخرس يا سكرت ايه؟ انت لو كلك ميه اشربك ومفيش حاجه تاثر فيا. احمد انت مش عارف بتعمل في نفسك ليه كده؟ اللي انت ماسكها وبتشربها ديت شعير وما فيهاش كحول. لا والله اه والله دي ما فيهاش كحول خالص. امال الراجل ادالي وقال لي هي دي اللي هتنسيك البت بتاعتك. يا عم مفيش الكلام ده، دي ب 15 جنيه في اي محل يا ايه احمد. كمان ب 15 جنيه؟ ده كان ربنا. مدالي ب 155 جنيه. نهار ابيض. يا ابن الحراميه، يعني سرق فلوسه وكمان البت سابتني. قال منين ولا تعالى بقى راح ارجعها له يا ابن الحراميه. تعالى وانا برضك عمال اشرب منها ما بتبص. خلصت شرب منها 7 ازاز رميهم ورا العربيه مفيش حاجه بتاثر. بقول لك ب 15 ده جنيه. بالعكس ده انا عمال افتكر البت ما بتنسيش، دي شكلها فيها منبهات مش بتنسي. يا ابن الحراميه لا هو يا احمد. ما فيهاش حاجه، دي مفوقاني. تعالى بقى